السلام عليكم. شراب خوميكسول للصغار هو عبارة عن مكمل غذائي يحتوي على مستخلصات طبيعية تعمل على إراحة الجهاز التنفسي وتطهيره، وهو متوفر في الصيدليات بثمن 59 درهما وبشكل قارورة من فئة 125 ميلي. التركيبة: يحتوي هذا الشراب على عسل الزهور، مياه مطهرة، الفركتوز، مستخلص البروبوليس، الزعتر، فيتامين سي والجليسيرين الغذائي، حمض الستريك، نكهة التوت، كما به مادة حافظة هي سوربات البوتاسيوم. خصائص هذا الدواء: بروميكسون محلول للشرب للأطفال، مكون من العسل وخلاصة البروبوليس والمكونات النشيطة، وكلها معا تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي وتليين الحلق، وتطرد السعال عند الأطفال ابتداء من 2 فما فوق. طريقة الاستخدام: بالنسبة للأطفال من 2 إلى 5 سنوات يعطى لهم ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، أما بالنسبة للأطفال من 6 سنوات إلى 15 سنة فتعطى لهم ملعقتان صغيرتين 3 مرات في اليوم. ولا يجب استعمال هذا الشراب عند الأطفال الذين لديهم حساسية تجاه منتجات النحل أو مكونات هذا الدواء، كما لا يستخدم لأطفال أقل من 2 سنين، ويحتفظ بهذا الدواء في مكان بارد بعد الفتح ويستهلك خلال شهر واحد. كانت هذه كل المعلومات المختصرة عن شراب بروميكسول للأطفال. نلتقي في فيديو آخر مع معلومات أخرى، والسلام عليكم.